جايبه لكم النهارده وصفه جامده جدا بتشيل كل الشعر اللي في الوش، بتشيل كل البثور السوداء والبيضه والدهون اللي في الوش الزياده، ما بتعملش تفتيح للمسام، يعني ما تخليش مسام وشك دي واسعه، ما بتاثرش على البشره نهائيا بالسلب ابدا، بالعكس. الوصفه بتاعت النهارده بتغذي البشره وبتدي بياض كده وطراوه للبشره. بياض، لان هو بياض البيض مفيش اسهل من كده. هنستخدم بياض البيض في ماسك دلوقتي وهنشيله من على وشنا، بس بعد الماسك فيه حاجه كده مهمه هنحطها على وشنا، هتخلي المسام وهي مفتوحه كده نحطها فتدخل جوه المسام فتدينا نتيجه ممتازه. يلا بينا نجهز للماسك ونيجي نحطه مع بعض. ورجعت لكم تاني زي ما قلت لكم، كل اللي انا محتاجاه بياض بيض. بصوا دي بيضه، انا فصلت البياض عن الصفار، مش عارفه، خايفه اقرب اكتر من كده. طبعا انتي في البيت اسهل مني بكتير، انا عشان طبعا الحجاب، كل اللي انتي بتعمليه ان انتي بتعملي كده. ويا ريت يا جماعه البياض ده يبقى ساقع عشان في نفس الوقت يعمل شد كده للوش لطيف قوي. طبعا انا وشي مش عليه نقطه ميك اب، مش حاطه اي حاجه غير زبده الكاكاو اللي انا حطاها دي، مش حاطه اي حاجه خالص. الناس اللي بتتضايق بيجيلها مشكله من ريحه بياض البيض، ممكن تحطي رشه بن معاها، بس رشه بسيطه قوي، حاجه بس تضيع الريحه لو انتي بتتضايقي منها، لكن هو عادي حاجه بسيطه يعني. وبعدين خلاص اول ما بتشد بعد كده خلاص تمام. انا كده وزعته. هعمل هبتدي اجيب مناديل، هي يستحسن تكون مناديل مطبخ، ممكن مناديل عاديه يعني. تمام، هاخد منها وابتدي ان انا اقطع كده واعمل كده، وابتدي، معلش يا جماعه خليكم معايا اهو، ابتدي ان انا اجيب عليها تاني. ليه مناديل مطبخ؟ عشان بس لما اجي اشد تبقى سهله. ورقوها كويس، يعني خليها اكنها كده هتلزق على بشرتكم. طبعا انا الزياده دي للحجاب هشيلها، يعني مش محتاجاها. تمام، انا مش هجيب برضو عند عينيا، يعني الجزء ده انا سايباه اهو مش هشده. نيجي هنا سنه كمان، اروح جايبه قطعه منديل، مش الكلام اهو عشان بس اعرف اتكلم اهو. جايبه حته منديل كده، ممكن مناديل عاديه بس حطي طبقتين مثلا عشان هي بتبقى خفيفه قوي، وانتي بتعملي ممكن تتقطع منك. اي حاجه بتنفع، هي بصي واحده منديل بس هتقضي الغرض في كله. دي من مناديل المطبخ، لكن المناديل العاديه ممكن تحطي قطعتين مثلا او حاجه، يعني نقي حاجه تكون مثلا تخينه شويه مش خفيفه قوي يعني. انا كل ده مناديل في ايديا، وانا منديل واحد يعني وانا بقطع منه. تمام اهو مثلا كل ده يا جماعه من بياض بيضه واحده. اي جزء فاضي في بشرتك تقطعي حتت صغيره كده وتبتدي ان انت تحطيه وتحطي عليه تاني بياض البيض. بس كده انا وزعت، وانا بتكلم قبل ما الدنيا تشد عشان شويه وهيشد جامد جدا. كل اللي هعمله دلوقتي ان انا هنتظر لما الماسك ينشف تماما تماما عشان ابتدي ان انا اشيله. تمام، اول ما ينشف خالص وهاجي عشان اشيله هاجيلكوا تاني، ارجع لكم تاني. لو انتي وصلتي لحد النقطه دي من الفيديو يا ريت ما تنسيش اللايك، وتنزلي تحت في الكومنتات تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا ان شاء الله بفك الكرب باذن الله. يلا اروح بقى وارجع لكم تاني. ماما شايفين انا حتى مش قادره اتكلم من كتر ما هو شادد، اهو بيشد قوي قوي. لازم تتاكدي ان بشرتك مشدوده خالص منه ونشف تماما. سامعين الصوت؟ سامعين؟
تمام. انا شلت الجزء ده اهو، بصي هو ايه الشدة جامدة، بس بصراحة فظيع. بيطلع يا جماعة اي حاجة في البشرة، بثور سودة، بثور بيضة، شعيرات، اللي هو اللي بيبقى الشعر بيبقى خفيف قوي في البشرة ده، بيطلعه ممتاز ممتاز ممتاز. وطبعا علشان المنديل ابيض شفاف كده فانا مش عارفه اوريكم فيه، بس فعلا انت لو جربتيه ده يا جماعه يتعمل مره واحده في الاسبوع، بيشيل اي حاجه في الجلد، زي ما تقولي بينظف خلايا البشره، ممتاز جدا. هروح اغسل وشي بميه بس من غير اي حاجه خالص، وارجع لك تاني اقول لك بس هنقفل المسام بحاجه واحده. طبعا هغسل وشي بميه ساقعه وهرجع لك تاني على طول. ورجعت لكم تاني بعد ما غسلت وشي. انا غسلته بميه بس من غير اي اضافات خالص. لو انت عاوزه تستخدمي غسول استخدمي، بس انا يعني ما برجحش الحكايه دي. انا بحب بعد ما بعمل الماسك، طبعا المسام بتبقى مفتوحه، فانا بحب ان انا اقفل المسام بحاجه طبيعيه. قدامك 3 حلول، بس اول حل هو ده احسن حاجه للبشره. هنجيب كبسولات فيتامين اي او فيتامين ه، دي بتتباع في اي صيدليه. هاتي منها شريط، انا كل شويه بجيب شريط وبخلصه وبجيب شريط تاني وهكذا. هو عامل حوالي 20-25 جنيه. كل اللي انا بعمله على فكره انا بستخدمه للشعر والبشره، يعني ده ممتاز في الحالتين ومفيش منه اي ضرر. كل اللي انا بعمله ان انا باخد كبسوله واحده بس، هي بتبقى شفافه كده، بتبقى باينه ولا لا، بتبقى شفافه كده، وباجي بفتح الكبسوله دي واقص منها حته كده بالمقص علشان تنزل لي الزيت الفظيع ده. شايفين؟ ايوه ده يا جماعه تمشيه كده على بشرتك بعد الماسك الفظيع ده اللي احنا عملناه. الماسك ده يا جماعه انتوا مش متخيلين بيفتح المسام ازاي، بينضف البشره، بيشيل الرؤوس السوداء، بيشيل البثور البيضاء ورؤوس البيضاء، تنظيف بشره عميق ممتاز جدا، اثار الحبوب، تصبغات حلوه قوي قوي، طبعا الشعيرات طبعا. شايفين الكبسوله الواحده بتعمل وش كله. على فكره برضو الكبسوله دي يا جماعه مفيده قوي لو بعد ازاله الشعر. نعملها طبعا فيديو عن ازاله الشعر للوجه، لو برضو عملتيه بعدها، لان برضو المسام بتبقى مفتوحه فممكن تحطي اهو، بتفضي الكبسوله على الاخر، على اخر قطره. شايفين بقى، شايفين جلوي ازاي، وتسيبيه لما ينشف على وشك كله بالمنظر ده. شايفين اللمعه؟ شايفين؟ فظيع يا جماعه، رهيب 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 رهيب. الماسك مش معقوله، وانه يفتح المسام بالمنظر ده وتحطي الكبسوله دي على وشك. الفيتامين ه ده مش مكلف نهائي. فرضا ما عندكيش، فرضا انت في مكان ما فيهوش يعني مش عارفه توصلي له، مفيش مشكله، تلجايه من الفريزر ومشيها على وشك. لو انت عندك ميه ورد ممكن برضو تحطيها في التلاجة شويه وتمشيها على وشك. عارفين انتوا يا جماعه البتاع بتاعت مكعبات التلج دي، حطوا فيها ميه الورد وحطيها في الفريزر فتبقى مكعب تلج بس ميه ورد، وهتاخدي مكعب ميه الورد ده وتمشيه كده على بشرتك بعد اي ماسك بنعمله، بالذات الماسكات اللي بتتشد علشان دي بتفتح المسام اسرع. مش قادره اوصف لك جمال مكعب التلج بتاع ميه الورد ده، مش معقوله، بيخلي وشك ده في انتعاش كده، حاجه تانية. طبعا ده يا جماعه الكبسوله دي شايفين النضاره بجد، يعني انا مش حاطه اي حاجه ولا فلتر ولا اي حاجه خالص، ولا يعني فظيع فظيع فظيع، جميل جدا جدا. انا كان عندي هنا بثور بيضه شالتها لي، عشان كده في شويه احمرار اهو. طبعا ما تجيش جنبه نهائي، وانت في اللحظه دي بتستني لما المسام تقفل بس، مش مستنيه حاجه تانية. المنطقه بتاعت العين يا جماعه ما ينفعش ان انا اجيب عليها حاجه، المنطقه دي اضعف منطقه في الوش،
انا ما ينفعش اجيب عليها حاجه والا هتعملي تجاعيد. لو في مثلا تصبغات كده او اي حاجه من دي ليها وصفات بنعملها مثلا ايه على فترات، يعني كل اسبوع تعمليه مره، في الاسبوع تعمليه مرتين. دي حاجه مش بتاذي العين ولا اي حاجه. ممكن اعمل لك فيديو كامل ان شاء الله هنزله لك عن التصبغات بتاعه العين بالذات المنطقه دي، لان في منطقه اللي تحت دي اسمها الهالات، لكن اللي فوق في ناس الهالات المنطقه دي ليها ماسك معين ما ينفعش اللي انا بحطه للهالات احطه هنا. فده ان شاء الله هعمل لكم عنه فيديو لوحده. يا ريت لو وصلتي لحد النقطه دي من الفيديو ما تنسيش تصلي على النبي تحت في الكومنتات وتدعميني باللايك، وتدعي ان شاء الله لاخواتنا بفك الكرب باذن الله. يلا مع السلامه.